صباح الخير الاخوان، كي دايرين؟ بخير؟ نتمنى من الله تكونوا كاملين بخير وعلى خير. يوم جديد في الرحلة ديالنا دائما في تايلاند الجميله. جينا اليوم لاو نونغ Beach، واحد البحر اللي جميل، واحد الطبيعة اللي رائعه. ضربنا واحد العومه كالعاده، عمنا شويه، بانت لي واحد الطريق من هنا غادي نمشي منها اكتشفوا شنو فيها. حرارة الحرارة، المدة الحرارة تبارك الله. واحد الدروج بانوا لي من هنا، غادي نمشي منهم نشوف شنو كاين. المانكا غادي يكونوا هنا بطبيعة الحال. غير هذا واحد ال view في هذا البحر هذا واعر واعر جدا، دايرين بيه واحد الجبال، واحد الجبال كبيرة تبارك الله. جميل هذاك الشيء جميل. كنت جالس كنتبحر وقلت الله تنوض ندير واحد الفيديو، نضرب غير واحد الدويره بانوا ليا الدروج، نضرب واحد الدويره من هنا ونشوف شنو كاين، وتعيشوا معنا حتى نتوما نفرجوكم اخاي شوية. دائما طبيعة. ها علاش اسيا، على هادشي هذا، هادشي علاش اسيا، وعلاش تايلاند، وعلاش ماليزيا، وعلاش اندونيسيا، وعلاش الفيتنام والفلبين. هادشي علاش، على الطبيعة الجميلة ما غادي تلقاهاش في شي بلاصة اخرى. انا غنزومي واحد شوية باش تشوفوا البحر، دايرين بيه غير الجبال هنايا. نكملو واحد الفنيونه جاية من هنا. Hello, how are you? كاينين القرادة هنا، لما داو لينا هاد التليفون من يدينا. حاولوا ما نصوروش الناس احتراما لهم، دائما كنحاولوا نتفاداو الناس ما نصوروهمش، ولكن بعض المرات راه ما كتلقاش كي دير. كاينين جوج طرقان، واحد من هنا وواحد من هنا، نختاروا هذا نشوفوا شنو كاين. غادي يكون الصوت ناقص شوية، الصداع ديال المواج. Donc دائما حنا غاديين نحاولوا نوريوكم واخا غير شوية من داكشي اللي كاين في هاد البلاد الجميلة. واخا هاد التليفون ما غاديش كيبينش الواقع، ولكن الواقع شيء اخر. جايين الناس خصنا ندورو التليفون ما نصوروهمش. دائما نحن غاديين. اطلع انيس، ما عندك الركاب الا طلعتي من هنا. قرعة الماء بطبيعة الحال. أو. الناس عيات. جميل. السخفة. نحاولوا ما نصوروش الناس من طبيعة الحال، داكشي علاش غيبان لكم الفيديو. لي بالكو ديال البحر جميل جميل، داكشي رائع. شو واحد طلع كيفاش دايرة بحال العمود الفقري ديال الانسان، واقفة. طلع انا عندك شي ركاب، يلا الله وعسى نلقاو شي حاجة زوينة، ما نضربوش الطواله هادي على والو. Donc بالنسبة للفيديوهات ديال التجارة لقيت فيهم مشكل مع الناس، ما تيبغيوش. ما كيبغيكش تصورهم. شحال من واحد ما كيبغيش تصورو ولا ما تيبغيش يقول لك الثمن، اغلبية ما تيبغيوش يصوروا. هذا هو المشكل اللي لقيت لحد الان. داكشي علاش ما درناش شي حاجة ديال التجارة صراحه، ولكن جينا دوزو congé ديالنا، وفين ما بانت لينا شي حاجة راه نصوروها، مشينا شي بلاصة راه نصوروها نبارطاجيوها معكم. عيشوا معنا نتوما الاجواء واحد شوية. كيف ما قلنا دائما سافروا تصحوا، السفر زوين، تعرفك على الناس. والله الا يلا هاد المدة القصيرة درنا علاقات مع ناس من روسيا، من بيلاروسيا، سبليون. صراحة تعرف على ناس وتعرف ثقافة جديدة. الشعب الاسيوي راه واحد الشعب طيب جدا. ضربوا لي على هذا الفيو هذا كيفاش داير. صراحة انا واخا نوريكم بالتليفون، الواقع شيء اخر. ما بقيتش كنطلع هنايا باش الا لقيت، اذا ما جا شي قرد دانينا التليفون من هنايا. كاين واحد طلع من هنا ولكن ما عندكش غير، donc غادي نكملو غير من هنا. وسمحوا لينا على الرداءة ديال الصوت لانه كاين صداع واحد شوية. المهم غير بغينا نشاركو معكم هاد التجربة هادي. خرجنا ما قلنا ما فيها باس، ما تيسرش في التصاور ديال التجارة. اغلبية الناس ما تيبغيوش تصور لهم المحل ديالهم، هذا هو المشكل اللي كاين. ما كيبغيوش حتى الا بغيتي تسولهم ما تكون زعما تكونش هاز التليفون. ما فهمتش، خصوصا الشناوه. الشناوه عندهم واحد الطبع غريب جدا وما كيضحكش، ما كيضحكوش سبحان الله العظيم. البارح طرا لي واحد ال plan مع واحد الشينوي، خديت من عنده واحد la valise، عندي شي حوايج بنديرهم فيها، مشيت لقيتها صغيرة وانا نرجع لعنده. رجعت عنده قلت له راه صغيرة بغيت وحده كبر منها. تصور على الثمن اللي قال لي في الاول زاد عليه 200 باط اللي زاد عليه على الثمن اللي قال لي في الاول. يا ربي تكون شي هبطه من هنايا، كاين واحد البحر زوين تحت، الله تكون شي خرجه مزيانه. غير نوصلوا ليه نصوروا لكم ونمشيو في حالاتنا باش ما نطولوش عليكم بزاف، لان صراحة هادشي كيبغيك تعيشوا صراحة. كيف ما قلت لكم راه اسيا كتبقى هي الخيار الاول والاخير بالنسبة لي انا، تنهضر على راسي اعوذ بالله من قولت انا. اسيا دائما الخيار الاول والاخير. الشعب طيب، الناس ظريفين، ما تلقاش معاهم المشكل. والرخاء لله، ماشي داك الرخاء ثاني الباهظ، ولكن quand même تطريح وطيل مزيان، وطيل زوين بال piscine ديالو صار 200 درهم، بخير وعلى خير. قرعة الماء 2 دراهم ونص مزيانة، كبيرة ديال étrange دايرة 5 دراهم. دائما مع محبوب الجماهير 7-Eleven اللي هو الراعي الرسمي ديال الاكل والشرب هنا في اسيا، 24 ساعة على 24، وقت ما جاك الجوع قصد 7-Eleven. ممكن واحد الشاطئ هنا، فهمت ال plan علاش دايرين دابا هادي، حيت كاين واحد الجبل انا غنوريه لكم، ميمكنش دوز من هذاك اللي بدينا منه لهنا الا لما دزتي من هاد الطريق هادي. كاين واحد الجبل حابس هادشي هنايا، ودائما كنحاولوا نتفاداو الناس ما نصوروهمش، ولكن كيجيو في الطريق ديالنا ما عندنا ما نديرو ليهم. Voilà تبرعوا ليا مع راسكم، شوفوا الجمال. ها هي اللي صورت لكم قبيلة وما بانش لكم، ها هي غنزوم عليها واحد شوية، ولكن راه الواقع شيء اخر، شيء مغاير. هادي البلاصة اللي محبوس منها، شتي ميمكنش، ما كاينش منين دوز البحر الاول اللي بدينا منه الا لما دزتي من هنا. هادي هي الطريق. donc حنا في اونونغ، عندنا فيها واحد 3 ايام ولا 4 ايام، ومن بعد ان شاء الله غادي نمشيو لرايلي بيش. كان غير قريب منه هنا واحد 10 دقائق تقريبا، قريب ما بعيدش بزاف. donc هذه هي الصخرة، الجبل ماشي صخرة بحال هادشي. اذا غادي نمشيو من الطريق الاخرى، جينا من هذيك نمشيو من الاخرى. واخا طولنا الفيديو شوية ولكن بغينا نعيشوكم معنا هاد اللحظة هادي، نحرموكمش منها. كيف ما قلت لكم الهاتف راه شيء، الواقع شيء اخر مغاير جدا، سبحان الله العظيم، سبحان الله العظيم، سبحان الله. اذا نمشيو. على فكرة كنت في فيفي ايلاند ومايا باي شي 2 jours دابا، مشيت ليهم، مشيت الصباح ما جيت حتى العشية، ولكن ما صورت صراحة، ما صورتش. علاش ما صورتش؟ لانني هذاك المكان كتمشي كتنسى راسك، كتنسى التليفون ديالك، كتنسى حتى الحياة ديالك. فيفي ايلاند مايا باي راه معروفين دائما اطلالة. ها الناس كتعوم، شوف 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 جمال الخالق، سبحان الله العظيم، سبحان الله العظيم. والله ضروري خاصك تأمل في الخلق ديال الله بعض المرات، ماشي بعض المرات ولكن دائما. Hello. Hello. How are you? الناس كتصور، عايشة الحياة. الناس كتصور بالجو برو، حنا عندنا التليفون قادين به الغرض، اجعل البركة. donc هذه الطريق الاخرى، جينا من وحده غادي نمشيو من وحده اخرى. فيديو طوال شوية ولكن صراحة ما كتبغيش شي لحظة تكون زوينة تعيشها بوحدك، donc ضروري تقاسمها مع الناس. واخا غير بنادم يتفرج يسقي غير عويناتو، شوف الدنيا كيفاش دايرة، بنادم يحاول يقاد ال programme ديالو، يقاد الحياة ديالو كيف ما قلنا دائما. بنادم يسافر، لان انا غادي نقول لك باللي الميزانية اللي تقدر تسافر فيها في المغرب، مثلا واحد 15 يوم في المغرب مثلا في الشمال ولا ما كافيه. هنايا كيبقى المشكل ديال ال ticket ديال الطيارة هو اللي تيكون غالي شوية، ولكن على حساب امتى قطعتي. الا قطعتي بكري وقطعتي شي escale يكون طويل شوية، شي 6 سوايع شنو، كتنقص الثمن بطبيعة الحال. قطعتي مع الطرة كيتزاد الثمن، هادشي جاري به العمل. ولكن ما تيهمش. أو. Hello. Mario. Hi. دونك ما تيهمناش ان فاش كتستمتع وكتعيش الحياة ديالك كتهمكش الفلوس، لان الفلوس حنا اللي تنديروها ماشي الفلوس هي اللي تديرنا. فيديو رائع. تايلاند جميلة جدا كيف ما قلت لكم في الفيديو ديال ديك المره. بزاف الناس ما تيبغيوش يجيو في شهر 8 لانه موسم الشتاء هنا بالنسبة لتايلاند. 7، 8، 6، 9 كاملين الموسم ديال الشتاء، ولكن راه هانتوما كتشوفوا كاين غير الحراره، تقيقت كيف كيقولوا المراكشيين، حراره. الشتا راه كتجي 2 دقائق 3، بحال البارح جات واحد 5 دقائق مرة واحدة كثيره، من بعد حبسات بحال ما كاين والو. انا تبرعوا ليا مع راسكم، والله الا الحياة جميلة جدا بالله. خاص بنادم يعرف كيفاش يعيشها. نتسناو الناس يطلعوا باش ما نصوروهمش. Tired? Yeah. السيد عيا مسكين، سخفة وصل كينهج، ولكن اخويا راه هاد الدروج راه طلعة، كل ما طلعتي للفوق راه بطبيعة الحال الاكسجين كيقل، كيولي التنفس صعيب، كيخصك الماء. ولكن مزيانة داروا هاد اللعيبة هادي، لانه باش دوز من هذاك البحر اللي كنا فيه، بدينا منه في الاول، لهذا اللي وصلنا ليه دابا ما كاينش منين، كاين داك الجبل حابس. داكشي علاش داروا هاد الدروج هادو، وفكرة زوينة صراحة زوينة. غدا نرجع نعوم في هاد البحر هذا اللي كنا فيه دابا في الاخر. اليوم عمت هنا، تلاقيت بواحد الروسيين، لعبنا معاهم شوية كره، لعبنا شوية ال volley. الناس اللي عمرها دار صراحة، الناس اللي عمرها دار بزاف. تلاقى مع الناس ما كاينش مشكل ديال التواصل نهائيا، ولا يقول لك مال هذا كيشوف فيا، ولا من هذا جاي يهضر معايا، ولا عادي جدا. الناس كتواصل وكتعارف دائما. فين ما عرفتي شي واحد ديما خذ ال contact ديالو، التليفون ديالو. ما كتعرفش الوقت الزمان هادي، كتقول المغرب تيفرحوا به، عارفين المغرب، كيقول لك راه déjà جينا المغرب. Voilà البحر اللي قلت لكم في الاول اللي كنا فيه هو هذا. Donc باش دوز من هنا للجهة الاخرى كاين هاد الجبل هذا اللي هنايا، ما عندناش كيفاش نديرو ندوزو ليه. Donc الطريقة الوحيدة هي الدروج. دابا عاد عرفت علاش كاينين جوج دروج، وحدين كيديو والاخرين كيجيو. ما تقدر تمشي من واحد ترجع من الاخر بحال هكا. بالنسبة للايام الاولى هادو اللي دوزت دابا في بوكيت، عاد جيت اليوم، عاد جيت لاونونغ مع جيت لوطيل. على فكرة لوطيل خديته ب 83 درهم تقريبا، خديت 4 ايام 83 درهم النهار، وفيه ال piscine من طبيعة الحال. 83 درهم اوتيل ما كنظنش انك غادي تلقاه في المغرب. ال piscine ديالو حدا هذا البحر هذا، 2 دقائق على البحر، 2 دقائق. مشيت خديت موطور هو الاول، كريت موطور بعدا واحد اليومين باش نمشي لشي بلايص ان شاء الله بانوا لي في الطريق فاش كنت جاي، ضروري نمشيو ليهم. ومن طبيعة الحال ما عندناش ال permis، ضروري غادي نخلصو شي procès. نتمنوا اننا ما نخلصوش، نتمنوا اننا ما يوقفوناش البوليس، لانه كاين مشكل هنا في تايلاند، تبي تسوق الموتور ضروري ال permis، عكس اندونيسيا. اندونيسيا العام اللي فات المدة كاملة اللي جلست فيها ما صراحة خديت غير الموتور. الموتور كينفع بزاف، كيخليك توصل لشي بلايص اللي ما تقدرش توصلهم الا ما كانش عندك الموتور. كتخرج في الصباح كدير واحد ال plan غادي لشي بلاصه، كتلقى راسك في بلايص اخرين وحداهم بلايص احسن من هذاك الشيء اللي كنتي غادي ليه نتايا. Donc هادشي علاش الموتور مزيان. في اندونيسيا كنت كريتو ب 45 درهم النهار، هنا حسب ليا 55 صراحه. قال لي في الاول 70 درهم تقريبا، بقيت معاه حتى قال لي 55 درهم، حيت قلت ليه بغيتو 4 ايام، ولكن من بعد قلت لي لا بغيتو غير يومين. عاود قال لي لا لا، الا كان يومين غنحسب لك نفس الثمن. صافي بقيت معاه، اخر ثمن خلى ليا هو 60 درهم. خديتو يومين تنجرب، بلا ما وقفوناش البوليس غنزيدو شي نهار اخر. donc ها هو البحر اللي كنت فيه اليوم في الصباح هو هذا. مع جيت l'hôtel حطيت الحويجات ديالي، تغديت، خرجت 2 دقائق. donc هنا مع كامل احترام للمغرب الجميل ديالنا، وكنحبوا المغرب ديالنا ونموتوا عليه، ولكن قطاع السياحة مازال خاصو عمل كتير في المغرب، مازال خاصو بزاف. donc دائما كنبقى نفضل انا اسيا لا اي مكان اخر صراحة. donc حتى لهنا باش ما نطولوش الفيديو بزاف، باقي الدروج مازال، باش ما نطولوش عليكم الفيديو بزاف. تهلاو في راسكم، عطلة سعيدة للجميع ان شاء الله تعالى. نتمنى انكم تكونوا دائما بخير وعلى خير. جينا على اساس اننا ندوزو ال congé ديالنا ونبقاو في نفس النسق ديال القناة اللي هو كل ما يخص التجارة. ما كتبش صراحة، ما كتبش، لقينا مشكل مع الناس ما تيبغوش يصوروا، surtout الهنود والشينوا، وهما الوحيدين اللي تقدر تاخذ من عندهم، لانهم السلع اللي عندهم كتكون مغايرة. بحال دابا الشينوا تيجيبوها لروسهم، كي importer يو السلعة لروسهم كيبيعوها تما. donc ما كتبش لينا اننا نبقاو في النسق ديال القناة باش ما نغيبوش بزاف. عندنا الشهر ديال ال congé ان شاء الله، قلنا نديرو فيه واحد جوج ولا ثلاثة ديال les vidéos. donc هذا مكان، وسمحوا لينا بزاف، كنا بغينا نبقاو غاديين في نفس النسق، ما كتبش، قدر الله ما شاء فعل. ايوا الى هنا كتنتهي الفيديو ديال اليوم ان شاء الله، ونشوفكم مرة اخرى ان شاء الله تعالى. يلا تهلاو ليا في راسكم، الله يعاونكم.